السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي خالد ناصر الماضي. أصلي وهويتي وانتسابي من قرية إجزم قضاء حيفا بفلسطين التاريخية. لا يتوفر لدي إثبات بأنني فلسطيني أو فلسطيني الانتساب بمكان انتمائي بقضاء حيفا على فلسطين التاريخية معتمد لدى دول العالم، ولا أستطيع أن أستخرج أو أتحصل على شهادة تثبت بأنني فلسطيني أو فلسطيني الانتساب بمكان انتمائي بقضاء حيفا على فلسطين التاريخية. ولا يتوفر لأي فلسطيني من فلسطين التاريخية بإثبات بأنه فلسطيني أو فلسطيني الانتساب بمكان انتمائه على فلسطين التاريخية معتمد لدى دول العالم. مؤخرا راسلت هيئة الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين ببرلين، وطلبت منهم الإجابة على سؤالين. السؤال الأول وهو: ما تعريف فلسطين الانتماء لإنسان مكان انتمائه بحيفا على فلسطين التاريخية؟ والسؤال الثاني: هل ممكن القبول بحجة عدم الاعتراف بدولة فلسطين أو الاعتراف بدولة فلسطين أساساً لتصنيف إنسان مكان انتمائه بحيفا على فلسطين التاريخية بفاقد الوطن أو عديم الجنسية؟ يعني هل ممكن تصنيف إنسان فاقد الوطن أو عديم الجنسية مكان انتمائه بحيفا على فلسطين التاريخية لأن فلسطين لا يعترف بها كدولة أو فلسطين معترف بها كدولة؟ وطلبت من الأمم المتحدة أن تنحصر الإجابة حسب قرارات ومواثيق وقوانين هيئة الأمم المتحدة، وأرفقت مع الطلب الأوراق التي تظهر السبب الواقعي الذي جعلني أطلب هذين السؤالين. بعد 4 أسابيع هاتفت هيئة الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين لتذكيرهم بطلبي، وبعد 4 ساعات هاتفتني هيئة الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين ببرلين، وبدأ الرد يتجه لشرح ما جاء بأوراق هي لجهات غير الأمم المتحدة والتي أرفقتها مع طلبي، فطلبت أن يتم الرد علي حسب مواثيق الأمم المتحدة، ولم أطلب شرحا لأوراق هي لجهات غير الأمم المتحدة. فردت الأمم المتحدة بأن الجواب على طلبي والجواب على السؤالين لا يتم إلا عن طريق محامي أو هيئة. وتم سؤالي بهل هناك تواصل مع هيئات حقوقية للنظر بالمسألة، فأجبتهم بنعم، ولكن لا قبول بتبني المسألة. وفي آخر المهاتفة طلبت بأن يكون الرد علي كتابة وليس شفهيا، ولكنهم رفضوا. بالدليل والبرهان ثبت أن الأمم المتحدة لا يوجد لديها تعريف لفلسطين الانتماء لإنسان مكان انتمائه بحيفا كحالتي على فلسطين التاريخية. القدرة على تحصيل تعريف فلسطين الانتساب بحيفا على فلسطين التاريخية هي القدرة على تحصيل شهادة فلسطين الانتساب لإنسان مكان انتمائه بحيفا على فلسطين التاريخية. الأوراق التي أرفقتها مع طلبي للأمم المتحدة هي الحجة التي استندت إليها دائرة الأجانب بألمانيا لتصنيفي. سنة 1998 قدمت طلب اللجوء بألمانيا، وفي سنة 2000 تم رفض طلب اللجوء. وخلال هذه الفترة كان يتم تعريفي بالهوية التي تسلم لطالبي اللجوء على بند الجنسية بدون تعريف أو غير معطى أو غير معرف. وخلال نفس هذه الفترة هاتفت المفوضية الفلسطينية بألمانيا وسألتهم عن وضع القانوني، فأجابوني بأنني سأستلم رفضا على طلب لجوئي وعلي التعامل مع هذا الوضع. سنة 2011
استلمت من دائرة الأجانب بألمانيا على نوع من الإقامات وعلى وثيقة جواز سفر للاجئين بألمانيا، ومكتوب على بند الجنسية بهذه الوثيقة بغير معرف أو بدون معطى. وعلى ظهر الورقة مكتوب بأن حامل هذه الوثيقة هو فلسطيني الانتساب بناء على شهادة معطاة له من الممثلية الفلسطينية بألمانيا. ومنذ سنة 2000 إلى سنة 2011 كان يتم تعريفي على بند الجنسية بغير معرف أو بدون. وأيضا منذ سنة 2000 إلى سنة 2011 كانت تطلب مني دائرة الأجانب بأن أثبت بأنني لست بمغربي أو لست بأردني. سنة 2014 كتب على بند الجنسية BSA أي مناطق السلطة الفلسطينية، وعلى ظهر الورقة كتب بأن حامل هذه الوثيقة هو فلسطيني الانتساب بناء على الشهادة المعطاة له من الممثلية الفلسطينية بألمانيا. سنة 2019 طلبت مني دائرة حكومية شهادة تبين جنسيتي. استلمت من دائرة الأجانب شهادة مكتوب على بند الجنسية BSA أي مناطق السلطة الفلسطينية، أي أن جنسيتي هي مناطق السلطة الفلسطينية. هنا اعترضت وبينت بأنني لا أنتمي إلى مناطق السلطة الفلسطينية، وأن انتمائي إلى حيفا بفلسطين التاريخية. تم الاستبدال وكتب على بند الجنسية شتاتلوس أي عديم الجنسية أو فاقد الوطن. هنا طلبت من دائرة الأجانب توضيح الحجة أو تبيان الحجة التي استندوا إليها لتصنيفي بفاقد الوطن. تم الرد علي بأن أنتظر ردا مكتوبا. بعد ذلك قدمت طلبا مكتوبا وطلبت فيه بتبيان الحجة التي استندت إليها دائرة الأجانب لتصنيفي بفاقد الوطن، واقترحت حجة واقترحت بأن تكون الحجة هي الانتداب البريطاني فلسطين حيفا. بعد 9 أشهر استلمت جوابا من دائرة الأجانب يذكر فيه أن الحجة هي أن ألمانيا لا تعترف بفلسطين كدولة، ولهذا فإن المنتمين إلى فلسطين أو فلسطين الانتداب البريطاني فلسطين حيفا هم فاقدي الوطن. اعترضت على هذا الجواب وأرسلت طلبا آخر مكتوب وبينت بأنني لا أنتمي إلى مناطق السلطة الفلسطينية، وأن الحجة بأن ألمانيا لا تعترف بفلسطين كدولة هي الحجة التي تم تصنيفي بها بفاقد الوطن هي حجة سياسية. وبينت أن مدينة حيفا موجودة على خرائط دول العالم، وأن ألمانيا تعترف بخرائطها بمدينة حيفا، والأولى ذكر إسرائيل التي احتلت أراضينا على فلسطين التاريخية، وأن هي سبب تهجيرنا من مكان انتسابي بمدينة حيفا. وطلبت إعادة النظر بالحجة التي أصنف بها، وأن تكون الحجة مبنية على أساس مكان انتمائي وانتسابي بمدينة حيفا. فردت دائرة الأجانب بأن لا رد آخر تبحثه بهذه المسألة، وأنها لن ترد على رسالة أخرى بهذا الشأن. راسلت بعد ذلك جهات حكومية. جهة حكومية ردت بأنني أستطيع أن ألتجئ إلى القضاء، وجهة حكومية ردت بما ذكرته دائرة الأجانب من جواب. راسلت أيضا خلال هذه السنة أي سنة 2020 سلطات اللجوء التي ردت على طلب لجوئي سنة 2000، وطلبت منهم تعريف عبارة فلسطين الانتماء التي وردت برد سلطات اللجوء سنة 2000. وبعد 4 أسابيع هاتفت سلطات اللجوء متسائلا عن رسالتي، فردت سلطات اللجوء بأن الطريقة التي أستطيع بها التواصل مع سلطات اللجوء هي البريد أو الإيميل.
هنا تتوارد أسئلة مثل: لماذا لا يتم تعريفي بالشكل الصحيح المبني على أساس انتسابي ومكان انتمائي؟ لماذا يطلب مني بأن أثبت بأنني لست بمغربي أو لست بأردني؟ لماذا لم تأخذ سلطات اللجوء بالشهادات والثبوتات التي أزودتهم بها أثناء طلب لجوئي؟ سنة 1998 ألغيت وثيقة السفر العراقية الممنوحة للاجئين الفلسطينيين الخاصة بي، وعرضت علي سفارة دولة فلسطين أن أحصل على جواز مناطق السلطة الفلسطينية، والذي سيمكنني من دخول مناطق السلطة الفلسطينية ولكن بدون رقم أو هوية. وعند استلامي لجواز مناطق السلطة الفلسطينية ذكر لي بأن هذا الجواز لن يمكنني من دخول مناطق السلطة الفلسطينية، وهو للسفر فقط. الوثيقة العراقية والوثائق العربية مكتوب على بند الجنسية بفلسطينية، ولكنها لا تبين مكان انتماء وانتساب كل فلسطيني على فلسطين التاريخية، وخصوصا الذين لم يولدوا بفلسطين التاريخية كحالتي. وشيء آخر، لماذا لم يفعل بند الجنسية بفلسطينية المكتوب على الوثائق العربية الممنوحة للاجئين الفلسطينيين؟ لماذا لم يفعل بند الجنسية لدى الأمم المتحدة ودول العالم وبقي محصورا داخل الدول العربية؟ أما بالنسبة لجواز مناطق السلطة الفلسطينية، فجواز مناطق السلطة الفلسطينية لا يشمل بند الجنسية، أي غير مكتوب فيه بند الجنسية. فالجواز العراقي الممنوح للعراقي مكتوب عليه أو فيه بند الجنسية بعراقية، والجواز المغربي للمغربي مكتوب على جوازه بند الجنسية بمغربية. أما جواز مناطق السلطة الفلسطينية فهو خال من بند الجنسية. وفرضا لو كتب بند الجنسية على جواز مناطق السلطة الفلسطينية، لوجب على السلطة الفلسطينية أن تبين وتعرف من هو هذا الفلسطيني، وخصوصا أن مناطق السلطة الفلسطينية كما ترجوها هي على أراضي 67، وهذا معناه أن فلسطيني 48 ليس لهم وجود، وأن قوميتهم صارت هي قومية 67 مناطق السلطة الفلسطينية. لقد طلبت من ممثلية فلسطين بألمانيا شهادة، وطلبوا مني الوثيقة العراقية الملغاة. كيف ستقبل دول العالم بالثبوتات التي سنقدمها؟ وكيف سيقومون بتعريفنا ونحن ندلي بوثائق ملغاة؟ ميثاق منظمة التحرير الفلسطينية يعرف فلسطين الانتماء تعريفا كاملا على كل مكان وانتساب كل فلسطيني على فلسطين التاريخية، بينما الدستور الفلسطيني الذي ترجوه السلطة الفلسطينية يعرف فلسطين الانتماء على أراضي 67، وهو بذلك يمحو كل حقوق وتاريخ فلسطين الانتماء على فلسطين التاريخية، والمعرف تعريفا كاملا بميثاق منظمة التحرير الفلسطينية. لماذا لم يتم تعريف فلسطين الانتساب كما عرفه ميثاق منظمة التحرير الفلسطينية؟ الأمم المتحدة ودول العالم تعترف بفلسطين التاريخية وبسكانها قبل قيام دولة الصهاينة. الحمد لله، المخارج كثيرة والمعطيات تفرض على دول العالم والأمم المتحدة بتعريف فلسطين الانتماء كحالة بقضاء حيفا على فلسطين التاريخية. لماذا لا نمتلك نحن الفلسطينيون سجل سكاني وبصمة معتمدة ولها مصداقية لدى الأمم المتحدة ودول العالم حتى نستطيع أن نفرض تعريف فلسطين الانتماء على فلسطين التاريخية كحالة بقضاء حيفا؟ أرجو من الله أنني بلغت الرسالة، وأود التعبير بأنني فرد،
وسأمضي قدما بهذه المسألة، ولكن سيرها بطيء للغاية. وهنا أتوجه لكل فلسطيني أو هيئة أن تمشي قدما بهذه المسألة، وأولها سؤال الأمم المتحدة: ما هو تعريف فلسطين الانتماء؟ ومهما كان رد الأمم المتحدة فهو سيكون بإذن الله الخطوة التي تنير الخطوة التي بعدها. المهم أننا انتبهنا أننا غير معرفين بالأساس، فلنعرف أنفسنا حتى نستطيع أن نتكلم عن أرض فلسطين. يجب أن ننتبه للألاعيب والمكر من الأجوبة التي لا تجيب بشكل مباشر عن تعريف فلسطين الانتماء على فلسطين التاريخية، مثل لاجئ أو لاجئ فلسطيني، ويجب القبول فقط بتعريف فلسطين الانتماء على فلسطين التاريخية كحالة بقضاء حيفا. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.